اكبر صدمة فاش وصلنا لاسفوله هي الدراري الصغار اللي ما عندهم لا terrain لا بالون لا تونيات، ومع ذلك لاعبين كره. قررنا نفرحوهم ونلعبوا معاهم شي ماتش. ربحنا ولا خسرنا؟ شوف في السما، ها انا خويا. الماتش كنا رابحين حتى الاخر، جبت بيلانتي ضربتها بيدي، جابوا التعادل. ما الدراري تبارك الله، شو وسطهم والله حتى كاين بزاف ديال لامين يامال، بزاف ديال المواهب. راه شوف، راه لاعبين في الارض ولاعبين في التراب والدراري مقاتلين اخويا، لقبوا لينا دولي فين. شي حاجة بسيطه، اللي عنده شي بالون، عنده شي tenue، عنده شي حاجه. راه كاينين الناس زوينين اللي لعبوا الكره وما تيبغيوش هاد الجيل يضيع. ما طالبين والو، صايبوا لهم غير ال terrain وجيبوا لهم ال matériel، والله يسهل على الجميع، وتحياتي. Champione, champione,